فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. إنما تنشر في الناس إن أنا حامل لواء المذهبية وناشر التمذهب، والأطفال الرضع دلوقتي بيرضعوا مع لبن الأم إن السعودية هي المذهب الحنبلي أو هم المتمذهبة. ده ما كانش كمان هي دولة الإسلام يعني. ده مش صح. وحتى المشايخ اللي كانوا حنابلة وكانوا يفتون على المذهب وكانوا يقرؤون في كتب المذهب وكانوا يعظمون المذهب كالشيخ ابن عثيمين. وانا قلت لكم ان الشيخ لحد 1400 تقريبا ما كانش يعني له شهرة كبيرة، يعني لحد قبل وفاة الشيخ ب20 سنة تقريبا كان عادي بيحضر دروسه عدد قليل وكان ماشي على المذهب ويشرح كتب المذهب. وانا شفت له رسائل كتبها كان يفتي فيها بالمذهب حتى في مسائل يعني مش معروف الفتوى فيها بالمذهب، زي بطلان الصلاة مثلا في الدار المغصوبة وفي الثياب المحرمة وكده. انا قرأت الكلام ده بنفسي للشيخ ابن عثيمين، بس رسائل مش مشهورة يعني، كانت بتطبع كده كتيبات صغيرة زمان، وكاتب بخط يده على الحواشي. عندي حاشية الشيخ ابن عثيمين بخط ايده مخطوط على الروض المربع، وينقل عن الخلوة وملخص الفروع، والدنيا حلوة مع الشيخ ابن عثيمين، وهو عقلية فقهية الحقيقة يعني، شيخ عالم كبير الله يرحمه. والشيخ نفسه زعلان ومتحسر ومتأسف على اللوثة بتاعت الراجح اللي دخلت على السعودية. أقرأ لكم كلام الشيخ ابن عثيمين. تعال نقرأ كلام الشيخ ابن عثيمين. بيقول لك: قبل مدة كان الناس هنا في المملكة لا يخرجون أبدا عن الإقناع والمنتهى. طبعا ده حقيقة مش يعني أنا بقول لكم مش صح، بس يعني الشيخ بيقول كده، يعني وجهة نظر الشيخ يعني. لأن أنا قلت لك إن إذا كان الشيخ محمد بن عبد الوهاب بيقول لك أكثر ما في الإقناع والمنتهى مخالف المذهب أحمد، فإزاي لا يخرجون أبدا يعني؟ لا بيخرجوا، بس يعني بس مش الخروج الفاضح اللي إحنا عايشين فيه دلوقتي. هو الشيخ بيتكلم من وجهة نظر، يعني أمر نسبي، يعني أنا مش بقول لك الشيخ يعني حاشا، لا مش بكذب الشيخ، بس بقول يعني إن وجهة نظر الشيخ ليست صحيحة. بس الشيخ بيتكلم يعني من وجهة نظر معينة بنسبية معينة. يعني لما تلاقي على الأقل مسائل العبادات يعني مسائل مشهورة وصفة الصلاة والفتوى والحاجات دي ماشيين على المذهب، فالدنيا ماشية يعني، والطلاق وكده يعني. إنما لما تيجي تتكلموا مثلا في التوسل في بعض المسائل لا ما فيش حاجة اسمها الإقناع منتهى يا حبيبي، ده شركة أو بدعة أو كده. فالمهم الشيخ بيقول: قبل مدة كان الناس هنا في المملكة، أنا بقرأ لكم ألفاظ الشيخ بحروف اللي كتبها الشيخ مش بالمعنى. كان الناس هنا في المملكة لا يخرجون أبدا عن الإقناع والمنتهى، فتجد فتاواهم واحدة وشروحهم واحدة، لا يختلف واحد عن الآخر إلا في الإلقاء وحسن الأسلوب. لكن الآن لما كان كل واحد، شوف بقى الشيخ بينتقد مين؟ بينتقد الجماعة بتوع الراجح، بينتقد الجماعة بتوع إيه؟ الحديث، وإذا صح الحديث فهو مذهبي. وطريقة الشيخ الألباني اللي الشيخ ابن عثيمين انتقدوا كثيرا، لدرجة أن الشيخ ابن عثيمين في بعض أقواله بيقول لك الشيخ الألباني كثيرا ما اعرفش قال كثيرا ولا قال دائما، أظنه قال دائما يصحح الضعيف ويضاعف الصحيح. هقرا لكم عبارة الشيخ ابن عثيمين دي بعد شوية. هو غالبا قال دائما يعني، وانتقد انتقاد شديد وقال أنا أحذر من هذه الطريقة، بس ما كانش بيسمي الشيخ الألباني. ودي من المشاكل اللي احنا عايشين فيها دلوقتي، ان الشيخ ابن عثيمين كان يرى ضلال منهج الألباني بس ما كانش بيسميه، فالناس مش فاهمه ان هو بيحذر منه. لكن لما تشوف كلام الشيخ ابن عثيمين في شرح السفرينية مثلا، وهجومه الشديد على كلام الألباني في موضوع الأذان الجمعة اللي زاده عثمان رضي الله عنه، وأنا أحذر من هؤلاء وأحذر من طريقتهم وهؤلاء الأغرار وكذا، كلام شديد جدا. وأصلا الكلام ده ما قالوش غير الألباني وتلامذته، هو اللي نشر فيهم البدعة دي أصلا. فمع ذلك الشيخ بيقول إيه؟ لكن الآن لما كان كل واحد حافظا حديثا أو حديثين قال أنا الإمام المقتدى به والإمام أحمد رجل ونحن رجال. لاحظ، فصارت المسألة فوضى. ده ابن عثيمين. صار كل إنسان يفتي، أحيانا تأتي الفتاوي تبكي وتضحك. وكنت أهم أن أدون مثل هذه الفتاوي. شوف الشيخ بيقول لك أنا كان عندي همة كده، يعني فكرت أن أنا أجمع الفتاوى المضحكة بتاعت الجماعة دول.
ليته جمع. بيقول لك لكن كنت أخشى أن أكون ممن تتبع عورات إخوانه فتركته تحاشيا مني، وإلا نقلنا أشياء بعيدة عن الصواب بعد الثريا عن الثرى. انتهى كلام الشيخ ابن عثيمين. شايف الشيخ بيتكلم في ايه؟ زعلان على الفوضى اللي احنا عايشين فيها، وان الناس كانت ماشيه على المذهب والاقناع والمنتهى، والدنيا كانت ماشيه حلوه ومحترمه، لحد ما جالنا ناس كل واحد حافظ حديث ولا حديثين يقول لك نحن رجال وهم رجال. يا خساره، والله العظيم يا خساره. لان الشيخ نفسه رحمه الله تأثر بهذا. بيقول الشيخ ابن عثيمين، بيقول الشيخ الألباني وفقه الله دائما، مش أحيانا، دائما، روحوا بقى قولوا انت كذاب وبتبالغ وبتكرهه، دائما يصحح أحاديث ضعيفة ويضاعف أحاديث صحيحة. ده قالوا في شرح الزاد في كتاب الزكاة الشريط 10. الوجه الأول، مش أنا بقول لكم إيه عشان اللي عاوز يقول لي محمد كذاب ومحمد بيقول، في الوجه الأول من الشريط 10 في شرح الزكاة الدقيقة الثانية. روحوا اسمعوا يا حبايبي وقولوا لي. دائما. طب فين الكلام ده ما بيطلعش ليه للناس؟ بدل ما انتوا عمالين تقولوا المحدث الفقيه، ما تطلعوا تقولوا للناس الكلام ده عشان الناس تبقى على بصيرة حتى. لا معلش. ومع ذلك الشيخ ولا حول ولا قوة إلا بالله تأثر بهذه الفوضى، تأثر وصار يقول ببعض الأقوال اللي ما يقولهاش فقيه زي الشيخ، يعني الشيخ في رتبة الشيخ يستغرب منه هذا الكلام. زي مثلا ان خطبة العيد تكون خطبة واحدة، دي ما يقولهاش فقيه، دي ما يقولهاش واحد منهجه منهج فقهي تراثي. ابن عثيمين منهج فقهي تراثي، فلما يقول لك خطبة العيد خطبة واحدة ده خلاف الإجماع وخلاف عمل المسلمين، ده شيء يجنن. دي لما يقولها الألباني قال ان الألباني منهج منبت عن الأمة، فالشيء من معدنه لا يستغرب. أما الألباني يشذ عن عمل المسلمين لأن هي دي طريقة الألباني أصلا، الشذوذ. لكن لما ابن عثيمين الفقيه قارئ كتب المذهب، قارئ كتب الفقه، العقلية العلمية الفقهية الأصولية، يقول القول ده، وطبعا ده متأخر في الشيخ، يعني ما كانش يقوله قبل كده، ده غريب جدا من الشيخ. لما ابن عثيمين يقول بطهارة الدم، اللي الإمام أحمد بن حنبل نفسه حكى الإجماع على أنه نجس، مش واحد، ده أحمد بن حنبل اللي هو بيقول لك من ادعى الإجماع فهو كاذب. يعني ده مش أحد الناس بقى، ده أحمد بن حنبل إمام مذهبك اللي هو من أشد الناس في الإجماع، حتى نسب إليه أنه لا يقول بحجية إجماع غير الصحابة. أحمد بن حنبل ده بيقول أن الإجماع لا خلاف، أن الدم لا خلاف، لم يختلف فيه الناس أنه نجس. وتيجي أنت يا ابن عثيمين تقول الدم طاهر؟ لا، يبقى في مشكلة كبيرة حصلت. المشكلة الكبيرة دي في نظري هي اللوثة التي دخلت على هؤلاء بسبب الألباني ومدرسته. ده تحليل الموقف. دي لوثة دخلت فزادتهم بعدا. هو أصلا كانوا بعيد عن المذهب، أنا قلت لكم هم أصلا مش هم ممثلوا المذهب، ولا هي صورة التمذهب، ولا هي صورة الحنابلة، دي قلناها خلاص وخلصناها. بس ومع ذلك كانت الأمور أحسن شوية، لكن دي لوثة زادتهم بعدا عن المذهب الحنبلي. فبقيت ترى أقوال عجيبة بتخرج من مشايخ ما ينفعش المشايخ دول يقولوا كده. ودي مشكلة السكوت على هذا المنهج ومداهنة هذا المنهج والتعايش مع هذا المنهج اللي هو ما يمشيش مع مناهج الأمة التراثية أصلا، ده ما يمشيش مع ده. مع ان دول مشايخ تدرجوا في المذهب ووصلوا إلى مستوى جيد في المذهب. طب ليه ابن تيمية ما بيقولش الأقوال دي؟ يعني ليه ابن تيمية ما قالش بطهارة الدم؟ ليه ابن تيمية ما قالش بطهارة الخمر؟ ليه ابن تيمية ما قالش بخطبة العيد تبقى خطبة واحدة؟ ليه ابن تيمية ما قالش برضاع الكبير كده زي ما الألباني قال؟ ليه ابن تيمية ما قالش بالطلاق، مسألة الطلاق والإشهاد عليه؟ ليه ابن تيمية ما قالش الإسبال حرام مطلقا؟ الحاجات دي اللي السلفية بيقولوها دلوقتي أو كتير منهم بيقولوها أو جعلوها شعارات، ليه ابن تيمية ما قالهاش؟ ما هو ابن تيمية هو النموذج اللي انتوا جعلتموه يعني ما حدش زيه، ليه ما بيقولش الأقوال دي؟ وذلك قلت لك حتى بعض الأقوال يا ريتهم قالوا كلام ابن تيمية فيه. بعض اللي انتوا الأشياء اللي جعلتموها شعارا للناس زي الإسبال وغيره، ما ابن تيمية ما قالش كده.
زي التوسل، ابن تيمية بيقر ان مذهب احمد هو التوسل. ابن تيمية ينقل هذا عن احمد ويصرح به حتى لو هو هيخالفه. انما دول لما تقول لهم التوسل مذهب احمد يوم يشتمك. انا اتشتمت واتقال عليا كذاب وبفتري على احمد بن حنبل، واحمد بن حنبل ما قالش كده، واحمد بن حنبل لا يقول بالشرك. شوف في دماغه بقى ايه التوسل، وقعدت اوضح ان التوسل غير الاستغاثه. لا يا حبيبي، الباب مقفول، شرك. واحمد بن حنبل عمره ما يكون مشرك. طب ابن تيميه هو اللي قال على فكره، ابن تيميه قال ده مذهب احمد، ده نص احمد مش مذهبه، مش مذهب اصطلاحي، ده نص احمد. لا، فلان عقليه ابن تيميه في الاول وفي الاخر عقليه فقهيه تراثيه اصوليه، فاللوثه دي ما دخلتلوش. وعارف، انا قلت لكم قبل كده، ابن تيميه عارف امتى يقف وامتى يكمل. دي من مميزات ابن تيميه عن غيره. يعني حتى ابن القيم مش زيه في القصه دي. ابن تيميه جبل وتد، بيفتح ابواب وما بيكملش فيها، بيقف على الحته بس، بيقف كده في حته معينه ولا يكمل. ابن القيم ممكن يكمل ويخش في مهامه. انا مش في وقت التوضيح دلوقتي، مش هينفع اوضح كتير اصلا. بس الناس اللي بتفهم عارفين ان انا بقوله ده صح، ان هو صح. الناس اللي بتفهم وبتقرا وتحلل وتعرف تقارن بين الناس عارفين ان انا بقوله ده صح. ابن تيميه بيقف يفتح ابواب معينه وعارف امتى يقف. ابن القيم بيروح مكمل ويخش في حتت مش حلوه. ده فضلا عن من دون ابن القيم بقى، ممن اتى بعد ذلك. فابن تيميه عقليه امام، عارف امتى يكمل وامتى يقف وامتى يقول وامتى يسكت وامتى لا سيبه ده يفتي، لا سيبه ده ما يفتيش، لا انا لا اكلم العامه في شيء من ذلك، لا انا مش عارف. ده ابن تيميه. انت بتتقمص دوره وانت مش زيه، لا عقليته ولا تاصيله ولا منهجيته ولا اي حاجه. انت مش زيه اصلا، فبتتقمص الدور ليه؟ ده ثوب كبير عليك، واسع عليك، الناس هتضحك عليك. زي عيل صغير لابس الثوب بتاع ابوه، هو عايش في دور ابوه وعاوز الناس تعامله على انه ابوه، بس هو في الحقيقه مش ابوه، والناس بتضحك عليه. يا ابني دي عبايه كبيره واسعه عليك، دي عبايه مش عبايتك، ده مش مقاسك اصلا. لا تضحك الناس على عقلك، مفيش فايده. يفتكرك بتحقد عليه. يا ابني احقد عليك، انت بقيت اضحوكه الامم. الإمام عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته